فكلما جاءت سنة محمد في حياتنا وطبقناها ولا استحينا، لا ترى بعض المثقفين في مجتمعاتنا يستحون يطبقون سنة محمد، وبعضها يرى يعني أنها عيب. سمعت بأذني ورأيت بعيني 2 دكاترة أخوان مسلمين لنا قاعدين جنب بعض المستشفى، فالدكتور ذا عطس هاتش، فالدكتور قال يا سوري، اللي جنبه قال له دونت وري. دونت وري ايش ذا يا دكتور؟ والله من جماعتنا اللي عطس سعودي، واللي قال له دونت وري مصري من جماعة وجد اشتغل وجد. يعني أعانوا على الغفلة، الله يجزاه خير المصري. فأنا ناظرت وقلت الدكتور الله يهديك، يعني لو قلت الحمد لله الله يجزاك خير، قال انه بروبلي سين. وش معنى سين؟ يعني كل واحد. لا، من قال لك سين؟ it is very different. لاني اشوفني طايح ما اعرف انجليزي ويتكلم انجليزي، لان انا الحمد لله عندي انجليزي. يعني تونا في الطياره جاي وقاعد بجنبي واحد شعره اشقر، عرفت انه اوروبي. بعد ما ركب جنبي قلت له وينز كانتري؟ قال افريقيا، يعني من وسط افريقيا. انا حسب من اوروبا. قلت غريب، يعني افريقيا نخبرهم مثلي، وش غيركم؟ قعد يضحك، قال لا انت فهمك غلط، افريقيا 8 ملايين مثلي و8 ملايين مثلك. قلت بس افهم، شوف انتبه. قلت له انتبه، ترى بلاك اند وايت ذا جاد ون، يعني السمر والبيض ربهم واحد. قال يس. واتكلم معه شوي، عاد قال لي، قلت له عندك شلدرن اولاد؟ قلت ادخل معه شوي. قال عندي 2. وانت كم عندك؟ قال لي. قلت 6. قل هو واي. يقول ليش عندك 6؟ قلت بعد مو بنا، انا ابوي عنده 15. واي. يوم قلت له 15 وقال لي واي، قلت له يو نو كينج سعودي عربي، تعرف ملك الموقع السعوديه لانه كبير؟ قال يس. قلت عنده 44. واو. صرخ. الناس اللي بالطياره يناظرون فيه يقولوا ايش مصرخ ذا، مطوع ارهابي ذا بيقتله ولا ايش مسوي له؟ حتى قال وراك انت وراه. قلت مستغرب، قلت هذول العرب المسلمين يحبون 10 15، ماي برادر عنده 10. فقال لي طيب علمني السبب. قلت لانك انت سياتي يوم من الايام وتموت ديد. صح؟ قال صح. قلت اذا مت عندك شلدرن 1 2 3 4 5 6، كل ال10 ذولا يدعون الله ذا جاد، بليز ماي جاد ماي فاذر ان بارادايس، يعني يدخل رب الجنه. قال اوه فيري جود. يقول هذه يعني حلوه ذي. قلت بس عندك انت، وابشرك بشاره، والله ان اتصلت بمحمد ومشيت وصفات محمد ورحت وسافرت ورحت جيت، والله صفات محمد فيك الحاله تجذب الناس من الاسلام اليك. فقط بسوق الصين الاسبوع اللي قبل هذا كنت بالصين، وجاء شاب كبير ولابس انا فروه برد عندهم، تعرفون الفروه ذي زي البشت حق الشيخ بس انه فرو. فشافني يعني وصاروا يصوروني في وسط السوق من كاميرات الفيديو، حتى الشيخ ابن قعود معي. قال يا شيخ سليمان يعني فرحان يصورونك تحسبك حلو؟ قلت اكيد اجل، لو ماني بحلو ما صوروني. قال لا يا حبيبي، يشوفون هذا الفرح يحسبونك غوريلا شارد من حديقه. الشاهد هذا الصيني الشايب تكلمت معه شوي، قال يعني شكلك غريب، انت منين جاي؟ قلت انا من بلاد العرب، انا من بلاد المسلمين، انا مسلم. وتكلمت معه شوي. قال ممكن اصير مثلك؟ اي والله يا شيخ، يشهد الشيخ وجدي الشيخ حسن من قعود واخونا فهد صالح بالخير. قال كيف؟ قلت تقول لا اله الا الله محمد رسول، تشهد وينطق الشهاده بوسط السوق. نطق الشهاده طوالي ودخلنا في الدكان وجابنا شاي اخضر. قلت سبحان الله، شوف يعني ليش؟ لان هذا دينك يا حبيبي دين عظيم، واسلامك اسلام عظيم، ونبيك اعظم رجل عرفه التاريخ. عشان لو جاك واحد يا الامام الله يجزاك خير ومسكمه حلقه قال لك اطلع الامام، ايش تسوي؟ يحصل ولا ما يحصل؟ الشيخ بالاوقاف يدري، وانا امام مسجد 20 سنه، يحصل لك هذا. او هالشيخ الشاب الطيب ذا الفاضل لو جيت حرمه مسكته منه معثوبه قال طلقني يا دب. صح الله يا شيخ؟ يحصل ولا ما يحصل؟ هل حلمك حلم محمد صلى الله عليه وسلم؟ لأن الشيخ وجدي قال كلام مهم يا اخوان. يعني كثير اخواننا المصريين والسعوديين وكثير يقولون ده محمد والرسول، هو الرسول قدوه يا اخوي. الرسول قدوه، ايش فايده نقرا سيرته ونسمع كلامه ونسمع خطب كل جمعه؟